Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو بانوراما en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Dans la page 115, on a l'exercice 31 ou là le problème 31 qui dit c'est un problème ouvert. يعني واحد المسألة مفتوحة يعني تمرين مفتوح. recopier puis compléter le triangle ABC. بغينا نحاولوا نكملوا هذا الرسم ديال المثلث. عطاونا فقط النقطة A. إذن dans la figure ci-dessous, sachant que D est la bisectrice, يعني منصف الزاوية ديال ACB ما عرفناش فين كاينة C وما عرفناش فين كاينة B، عارفين فقط النقطة. إذا كيف تشوفوا هنا عندنا في الشكل ها هو في الأعلى هنا. إذا هو تلاحظوا بأنه عطاونا واحد الخط أخضر، هذيك هي لضغوات الدي، وعطينا واحد لو بوان أ قريب لها شوية، ثم لو بوان جي اللي هو سونتر دو غرافيتي ديال تريونغل، يعني المركز ديالو الجي، فهو قريب من لضغوات الدي، وهذاك الشيء دارو اكسبري باش نقادو الصورة ديالنا بشكل واضح، لأنه إلا بعدتيها ما غاديش تخرج لك الصورة مزيان. إذا ركز معايا مزيان. إذا قال لك روكوبي بوي كومبليتي لو تريونغل، غادي تنقل وعاد تحاول تكمل داك المثلث. ثم قال لك دي إلا بيسيكتريس دو أس بي، يعني دي هي منصف الزاوية ديال أس بي، يعني الزاوية اللي تتمر من السي ديال في المثلث، حتى هذاك المنصف ديالها هو لا ضغوات الدي. ثم الجي إي لو سونتر دو غرافيتي، المركز ديال أ بي سي. إذن أول حاجة غادي ديروها نتوما، أول حاجة هو غادي ترسموا النقطة أ، ترسموا عفوا المستقيم لا ضغوات الدي. vous allez construire la droite ou là vous allez recopier la droite D. ثم vous allez écrire le point A qui doit être plus proche، يكون قريب من D. إلا بعدتو على D غادي تلقاو مشكل في الرسم، لأن ما غاديش قدكم الورقة. حاولوا ديروه يكون شوية قريب، والمسافة اللي سميتو وغادي تعبروا المسافة من هذيك الساعة. دير واحد الخط أنا رسمته هنا بالأحمر، يدير واحد المسافة من A للجي ويتقسموها على جوج، وديك الساعه تزيدوا الثلث ديالها الجهه الاخرى. اذا تنقسموا هذه المسافه، تلاحظوا هذه المسافه اللي عندنا هذه المسافه هذه من ا لهاد لو بوين تيساوي هذه المسافه من سميتو من هنا لهنا تيساوي هذه المسافه. اذا هذه المسافه تنقسموها على 3 مرات. اذا باش نعرفوا نقادوها تنحسبوا المسافه من ا للجي بالمسطره، وتنمددوا هذا الخط، وتنعاودوا ناخذوا نفس المسافه تنديروا لو ميليو ديالو. تقدروا ديروه بالبركار ولا ديروه هي بالمسطره وتدوزوه للجهه الاخرى، وتنحددوا النقطه ابخيم. ولكن ادعوكم باش يكون هذه النقطه قريبه من الجي، لا كانت بعيده شويه بزاف غادي تلقاو مشكل في الرسم. اذا حاولوا تقربوا هذه الجي تكون قريبه، سميتو هذا الخط الاخضر اللي هو ضغوات الدي. اذا هذه هي المرحله الاولى. المرحله الثانيه ملي تنرسموا تلقاو هذه النقطه ابخيم، تنديروا لو سيميتريك ديالها بارابور على ضغوات الدي. ما معنى هذا؟ غادي نرسموا المماثل ديالها بالنسبه لا ضغوات الدي. اذا المماثل ديالها خاصو يكون متعامد مع هذه، اذا خاصو يكون هنا متعامد معاه، اذا خاص يكون هنا بيربونديكولير. كيفاش غادي ديروا؟ غادي تاخذوا نتوما سميتو البركار ديالكم، عفوا هذا المثلث، وتديروا زاويه قائمه وتتمددوها بالشريطات اللي درت انا هنا، وتتمددوا الخط. اذا وتتقيسوه بالكومبا يعني بالبركار. اذا تديروا هذه المسافه اللي بين هذه النقطه اللي كاينه هنا وهنا تيكون عندهم نفس المسافه. حتى يبان لكم هنا درت واحد لاخ، واحد القوس ها هو. اذا تيبان لكم هذا القوس تيحدد لنا بانه لو سيميتريك ديال لو بوين ا بريم اللي هو ا سكوند، يعني النقطه ا اللي ا شرطتين، تيكون المماثل ديالها بالنسبه لهذا الخط المستقيم دي. اذا ملي تيكون المماثل ديالها تيكون متباعدوا بنفس المسافه وتيكون متعامدين، تيكون هذا الخط يعني لو سيغمون ا بريم ا سكوند تيكون بيربونديكولير على ضغوات الدي. اذا اول حاجه هذه هي المساله الثانيه. ثم بعد ذلك ملي تلقاو هذه النقطه هنا، اذا مادام هاد سميتو هاد لا ضغوات الدي فهي لا بيسيكتريس. ما معنى بيسيكتريس؟ فهي منصف الزاويه. اذا اش درت هنا؟ هاد الزاويه اللي بغيت تكون في السي هاي بنديرها بالاحمر، هاد المسافه سميتو هاد الزاويه بغيت تكون مقسومه على جوج. شكون اللي بيقسم على جوج؟ بيقسمها لا بيسيكتريس اللي هي الدي. اذا حنا قسمنا على جوج هنا. إذا باش تنقادوها تنديروها فقط مقسومه، مادام هذا لا ميدياتريس وتتمر من هذه نقسمها على جوج.
اذا اش غادي ديروا نتوما بعد ذلك؟ بتوصلوا النقطه سي مع ا بريم، بتوصلوها سميتو بالمسطره وتمددوا حتى تلحقوها لا. اذا حصلنا في الاول على الضلع الاول هو هذا. ثم بعد ذلك اش تنعرفوا بان لا ميدياتريس مادام هذا لو بوين جي، هذا لو بوين جي هو سونتر دو غرافيتي ديال لو تريونغل ا بي سي. اذا هذه النقطه ا تتمر من هنا، هاد لا ميديان تتمر من جي وتتقسموه في الوسط ديالو. اذا المسافه من ا بريم لسي تتكون هي المسافه من ا بريم لبي. اذا نتوما تاخذوا البيركار ديالكم هكا. اذا تناخذوا البيركار ديالنا وتنديروا المماثل ديال هذيك النقطه. حنا تيبان لكم هنا واحد القوس درتو، شفتوا هذاك القوس اللي درت هنا؟ هذا القوس هذا هو اللي غادي يعطينا فين بغات تجي النقطه بي. اذا تنمددو تندير واحد الخط، واحد لا دغوات كي باس دو سي دو سي il passe par ا بريم وتتلاقى مع داك لاخك. اذا ملي تدوز من هذا تتلاقى مع بي. اذا حنا حصلنا على النقطه سي وحصلنا على ا بي وكانت عندنا النقطه ا. اذا حنا حصلنا على المثلث. اذا بغيت كيفاش غادي تجاوبوا نتوما بهذه الطريقه كي كتبت انا. جو ريكوبي puis je complète le triangle ABC. إذا نقولوا لكم المثلث ABC. Dans la figure ci-dessous, sachant que D est la bisectrice de ACB, G est le centre de gravité de ABC. On a AG, عندنا AG من A، المسافة من AG هي الثلثين ديال هذيك. On a AG égale à 2 tiers à A'، يعني المسافة من A ل A'، فهنا من A ل G فهي الثلثين ديالها. داكشي علاش قسمناها بهذه الطريقة. و D est la bisectrice de ACB. Donc CA passe par، إذا دي هي لا بيسيكتريس. ما معنى لا بيسيكتريس؟ هي منصب الزاوية. دونك سي ا على ضغوات سي ا، هاي على ضغوات سي ا ال باس بار لو سيميتري دو ا بريم، تتمر من السيميتري المماثل ديال ا بريم اللي هو ا سكوند بارابور. هو كتبها بين قوسين لو سيميتريك ديال ا بريم بارابور على ضغوات دي هو ا سكوند. اون ا اوسي كذلك ا بريم اي لو ميليو دو سي بي. وكذلك عرفنا بانه ا بريم، هذه النقطه ا بريم فهي لو ميليو ديال سي بي. وتنديروا هذاك القوس. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين. اتمنى ان يكون قد اعجبكم الفيديو. اذا اعجبكم فانشروه مع الزملاء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.